على كده ان انا الطرف المصاب ده. بعد كده كمان ما اكتفاش الطرف التاني بتوجيه الاتهام ليا بس، ده جاب شخص اللي هو عبد العظيم البرغوث، ده الشخص اللي قام باكتشاف واقعة السرقة. عبد العظيم ده اللي هو مقرر له عملية وتم ضبطه وإحضاره، كان له جلسة في أو كان له أو كان التجمهر قدام المحكمة بسببه. هو حضرتك النهارده لما جت بقى الواقعة ديت، فهم شافوا كل الناس اللي كانت أساسها أو اللي تسببت في كشف الواقعة. كان العامل الأساسي أو الشخص الأساسي في اكتشاف هذه الواقعة كان عبد العظيم ده. عبد العظيم ده اللي عرف وسأل واتطقس وقال له يا محمد انت النهارده بتتسرق والناس دي بتسرقك، وبعد كده تعالى اسأل فلان وفلان وفلان، ورحنا حررنا المحضر. لان كان الواقعة اكتشفها بالليل، وعرف لما سأل ان الواقعة مش اول مرة الناس دي تسرق، الناس دي سرقت قبل كده كتير. فلما جه اما جاي الشخص اللي هو تم ضبطه مع عماد ومختار، اما جه موجه اتهام لعماد مختار، وما اكتفاش بذلك، جاب طفل برضه عنده 15 سنة ووجه له اتهام مختار احمد، وجاب برضه عبد العظيم البرغوث. يعني نقى ناس في توجيه اتهامه ان هي تبقى شامله كل حاجه، ويقدر يضغط بيها على الاستاذ محمد وعلى الاستاذ عماد ان هم يتنازلوا عن حقهم. فلما نيجي النهارده هندور الواقع وطريقه سير الواقع في توجيهات الاتهام نفسها، فيها افتراء، فيها كيديه، فيها تلفيق. المشكله اللي واجهتنا هنا بقى، طب مفيش تحريات من المباحث تثبت ده؟ هي دي المشكله اللي واجهتنا هنا. ايوه، ان يكون في تحريات هي اللي تمشي اللي انت بتقول عليه ده، لان هنا بيبقى في ظلم للطرف الاخر. المشكله اللي واجهتني واتفاجئت بيها اثناء سير المحضر، لان انا بالفعل كنت رحت المستشفى وقابلت عماد وقابلت مختار وهم مصابين وهم بيخيطوا، وقعدنا في المستشفى لحد الفطار من الساعه 5 وثبت دخولهم المستشفى فعلا. في الاوراق لحد النهارده ما فيش ورقه واحده بتقول ان هم دخلوا المستشفى يوم 12 الساعه 5 او الساعه 5 وثلث او حتى الساعه 6 او دخلت يوم 12 خالص. انت معاهم فعلا هم داخلين المستشفى وبيتكرر وشاهد على ده، ودي حاجه انت هتتحاسب عليها قدام ربنا. هحاسب عليها، وهقدر بعون ربنا هوصل لأدلة تؤكد ان هم كانوا موجودين بالفعل في المستشفى ومصابين وكانوا بيخيطوا يوم 12 الساعة 5 وثلث. انا الاجراءات دي كلها هحاول اوصل لها بشتى الطرق، لان دي النهارده تم توجيه الاتهام، وديت المفاجأة اللي انا كنت بكلم حضرتك عليها في المحضر. ان فوجئت ان ضابط الواقعة وبدون ذكر اسماء قال ان هو نزل عمل زي واقعة ضبط، حرر محضر ضبط، ان هو نزل قرية حانوت بناء على بلاغ من احد الاهالي ان في ناس بتعمل اعمال عنف وبلطجة وفي مشاجرة هناك وفيها مصابين، وان هو نزل جاب من الناس دول عماد ومختار ومحمد رضا سيف الدين اللي هم اساسا في المستشفى في الوقت ده. عماد ومختار كانوا في المستشفى في الوقت اللي هم تم ضبطهم واحضارهم فيه، في محاضر المباحث. بالنسبة للورق هم تم ضبطهم من قرية حانوت من الواقعة الساعة 8 طبقا لتحرير محضر الشرطة يوم 12. في حين ان هم اصلا كانوا موجودين واحنا الساعة كام يا استاذ عادل؟ في المستشفى كانت الساعة 5 وثلث او 5. والضبط والاحضار اتكرر الساعة كام؟ ضبطهم بناء على محضر الشرطة الساعة 8، تم تحرير المحضر الساعة 8. الساعة 8 بالليل وهم لسه في المستشفى في الوقت ده. لا احنا خرجنا من المستشفى رحنا مركز الشرطة، لان واحنا في المستشفى رحنا عملنا بلاغ في نقطة المستشفى، واعتقد ان البلاغ ده هو اللي حرك مركز شرطة زفتة، لان مركز الشرطة ما كانش عنده دراية بالواقعة كلها، بدليل ان هو محضر الضبط بتاعه تم الساعة 8 في حين ان كل الاطراف بتقول ان الواقعة تمت الساعة 5. في ايه انا عملت ضبط واحضار لهم وهم اصلا في المستشفى، وفي ايه المركز اصلا ما كانش عنده درايه بده كله؟
حضرتك النهارده في بلاغ تم، البلاغ اللي تم احنا اللي مبلغينه في نقطة مستشفى زفت العام. البلاغ لما تم في حاجة عندنا او اسلوب متبع بفترض فيه سوء النية في رجال المباحث، الا وهو في مشكلة صارت في الدايرة. المشكلة ابتدت صغيرة وابتدت تكبر وتكبر وتكبر، فببتدي اضغط على الطرفين الاتنين عشان اوصل لنقطة الا وهي التصالح.